خير من أهلهم والعيال. الأنبياء ما عينوا خير من أهلهم والعيال. وشلون يا روضة تبين ينصفت عدوان النضال؟ وشلون يا روضة تبين ينصفت عدوان النضال من كل حساد ظلوم نفسه على الجرف الهيال؟ أو كل ساذج ما فرق النقص عن معنى الكمال؟ وانا اختكحي واقعك يكفيك عن ميل وعدال. عز الكحيلة عزمها لا سندت سفح المحال. أقسمت عزمي ما يلين ما دام منيح الصهلال. إذا نحن معك هلأ يا روضة، لأنه حصة ما تركت لك حصة، هلأ بدك تبلشي فورا بقصيدتك تردي لنا عليها إذا بتريدي. أنا رديت عليها، مفروض هي الآن تقرأ لأرد عليها، أليس كذلك؟ لا، هي المفروض تكمل، ما هي؟ نعم. إذا نحن بانتظارك، هاتي نشوف. قصيدتي الموجهة لروضة. يسرقون الكحل من عين القصيدة، يسرقون الكحل من عين القصيدة، الندى من جوفها، المدى من شوفها، الصدى خيل الحدى، نجم القدى، وضحكة الفجر الغريرة في حكايات الضفاير من ليالي خوفها، وضحكة الفجر الغريرة في حكايات الضفاير من ليالي خوفها، والأمان الدارسات الباقيات الغارقات، فاخر خطوط المطر من سحاب كفوفها، الكحل من عين القصيدة يسرقونه، الكعك من يد اليتيمة يسلبونه، الغصن الأخضر غصن نيسان المسافر في شجرها يحطبونه، يسرقون العين من كحل القصيدة، والقمر من كحلها، والسهارة من القمر في أقل من ارتداد اللحظ إلى لمح البصر، الجمرة من جروحها استكثروا الجمرة عليها، الدمعة فصدق بوحها ليه كلها الصدق فيها، اللمعة في النصل الأخير من حدود وضوحها، فزت المهرة العصية في أقاصي روحها، يكتبون ويشطبون ويكذبون، يكتبون ويشطبون ويكذبون، ليه حتى ما يكذبون وينزعون من الأميرة أثمن عقود الأميرة، يخطفون من الفقيرة أجمل أحلام الفقيرة، ولا حتى ما يطلقون الرصاصات القليلة الباقية، ولا حتى ما يطلقون الرصاصات القليلة الباقية على آخر ظبي في روض اسمها، ولا أول طير فزرق واسمها، ولا أحلى طفل لاذب فيها، وآخر أسماك الحياة في مفازة ميها، يسرقون ويكتبون ويكذبون، خايفين أو مستحين ليه حتى ما يسرقون، يسرقون اللي يبون ويعرفون، إن بالدنيا مكر وإن بالدنيا غبا وإن بالدنيا جنون، يكفي اللي يزيفون ويكفي المتقمصين، وإن خذوك تصير هم أو هم يصيرون أنت، ليه ما يتقمصون، اليدين اللي تسل الكحل من جفن الحذر أبدا ما هي جديدة على سلات اللي تبغى واللي من روحك تريده، ليه ما يستل زحل يدينها لمعة العين الوحيدة والقصيدة. يعني والله يا روضة بدأت لك قصيدة بيسرقون الكحل من عين القصيدة، وكل القصيدة مشيت يسرقون ويكذبون، لنشوف انت شو بدك تردي بقى.